Aslima, j'espère que vous allez bien. Et Naïsra, je vous propose sur ma chaîne des DIY, des tutoriels d'accrocher et de recyclage. اليوم je vais vous proposer باش نعملوا مع بعضنا الفوق هذيا. شوفوا معلي. Voilà, je vous montre les détails. L'histoire est très sympathique. Et là, je l'ai préparé كان عشنا pour l'automne hiver على خاطر عملته بالفيل de laine. تنجموا تخدموا اي فيل تحبوا عليه bien sûr. Donc c'est un tutoriel qui convient aux débutants. تنجموا تعاودوه pas à pas déjà voilà, le tutoriel, donc il est très bien expliqué, vous inquiétez pas. Sinon, si vous êtes avancé ou vous êtes tenté de reproduire le même modèle, n'hésitez pas à me taguer voilà, m'envoyer des photos, ça me fait plaisir. Je vous invite à vous abonner à ma chaîne, à me laisser un petit like, un petit commentaire, ça fait toujours plaisir. شجعوني et معناتها نجاوبكم بالطبيعة avec un grand plaisir. D'ici là, prenez soin de vous et je vous laisse avec le tuto. Bye. عسلامة شحويلكم اليوم شنو باش نستحقوا de la laine, 3 couleurs différentes. J'ai choisi du gris, du blanc ou du saumon. باش نستحقوا إبرة 5 mm, une paire de ciseaux. توا أول حاجة باش نعملوها هي un petit rang. هاكا باش نعملو. دونك نحطو الخيط على صباعنا، ناخدو الإبرة، نجبدو الخيط الثاني ونعديوه على الخيط الأول، نكبسو بالكدا باش نبداو بكات ماي. 1 2 3 et 4. نجيو في la première maille, donc نحسبو 1 2 3 et 4. ندخلو الإبرة بتاعنا، نجبدو الخيط، نعملو une maille coulée. une fois عملنا la maille coulée بتاعنا نردو بالنا باش هذا ما نستخلوش هذا لو سنتر، راهو هو هذا لو سنتر تاع نوتر بوتي سيركل. دونك باش نعملو 2 mailles en l'air 1 et 2 باش نحسبوهم كاينهم اون بريد. وفي وسط السيركل هذا باش نخدمو الكل في الكل 12 بريد. الو ندورو الخيط، ندخلوه وسط السيركل، نجبدو، ناخذ زوز، نعاودو ندورو، نعاودو نجبدو زوز. دونك نكملو encore 10 autres brides. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 et 12. Donc une fois كملنا les 12 بريد بتاعنا، نجيو هوني وين عملنا les 2 mailles en l'air. Donc عندنا 1 et 2. donc le deuxième maille on insère الإبرة بتاعنا، نجبدو الخيط ونعملو une maille coulée. نزيدو نعملو une maille en l'air pour sécuriser. نقصو ونكبسو مليح. دونك ça donne ça. الخيوط نحيوهم بعديكا. دونك الكل في الكل باش نستحقو 5 بيس. انا ديجا حضرت لي بيس بتاعي.
on passe à l'étape suivante. تاو باش نوريكم كيفاش باش نعملو le deuxième rang. Alors ناخذو الدورة بتاعنا الأولانية، نجيو هنايا في لي زيسباس هذوما. اول حاجه باش نعملها باش ندخلو الخيط، نعملو عقده هكا ان سيكوريزي، بعد نحطو الابره بتاعنا، نجبدو الخيط ونعملو دو مايون لير 1 2، ومن بعد باش نخدمو دي بريد. شوفوا كيفاه لي بريد هذوما مانيش باش نكملوهم اون فيت. الوغ ندورو الخيط، on insère، نجبدو زوز، نعاودو ندورو الخيط، نعاودو ندخلوها، نعاودو نجبدو زوز، عندنا 3 توا بوغ لانستون، نعاودو ندخلو الخيط، نجبدو، ناخذو زوز كالعادة، وهوني عنا 4، ندورو الخيط ونجبدوهم الكل ونعملو اون مايون لير. باهي لهنا قعدونا 4 جبدنا، اما احنا اون فيت لي بريد بتاعنا باش يكونوا 5، على خاطر هنايا من الاول عملنا دو مايون لير كوم سي سيتي اون بريد. الوغ جو مونطر مره واحده اخرى، نتعداو دورو الخيط، نجبدو، ناخدو زوز، نعاودو ندورو الخيط مرة أخرى، نجبدو، ناخدو زوز، توا عنا 3، نعاودو ندورو مرة واحدة أخرى، نجبدو، ناخدو زوز، عنا 4 هاكم تشوفو فيهم. توا نعاودو ندورو مرة واحدة أخرى، نجبدو وناخدو زوز، يقعدولنا 5، نعاودو ندورو ونجبدو ال5 الكلهم ونعملو اون مايون لير. نوريكم اون اوتر فوا. دونك ندورو الخيط ديما في لي زيسباس هذوما، نجبدو، ناخدو زوز، نعاودو ندورو كيما قاعدين تشوفوا، هاك معنا 3، دونك توا عنا 4، وتوا عنا 5، ندورو نجبدوهم الكل ومن بعد نعملو اون مايون لير اي vous faites le tour الكل باش تلقاو ريحكم avec 12 7. Donc هناك باش تحسبوا تلقاو عندكم 12 كعب. Donc je termine et je vous montre la suite. دونك ويني كيما قاعدين تراو كيف باش نسكروا لو تاعنا، كيف نحسبوا 1 2، نجيو هوني نجبدوا الخيط كوم دابيتود، نعملو سليب ستيتش ولا نقولوا مايكولي، هوب et voilà كالعادة une maillon l'air pour sécuriser. قصو et du coup ça donne ça. Donc comme les 5 pièces بتاعنا، donc là j'ai 2 pièces déjà كاملين. Je termine les autres pièces et je vous montre la suite. Donc une fois كملت les 5 pièces بتاعي باش نوريكم توا كيف باش نخدموا le rang numéro 3. Alors ناخذوا pièce باش نستعملوا la troisième couleur اللي انا اخترتها، c'est une couleur grise.
Voilà ce qu'on va faire. J'ai aussi à place qui fait les ouvertures raisonnement. دخلوا الخيط كالعادة نعملو هكا كيما تشوفوا نعملو ان pour sécuriser. hop نحطو بالكدا ومن بعد نجبدو الخيط de cette manière من هوني باش نعملو 3 mailles en l'air. 1 2 et 3. من بعد باش نعملو 2 autres brides في نفس l'espace. Donc هذه c'est la deuxième bride et une troisième bride. كما تشوفوا خاطر les 3 mailles هما en l'air حسبناهم كاينهم une bride. Donc شنو باش نعملو توا اخر في les deux espaces الاخرين كيف ماناش باش نعملو حتى séparation ماناش نعملو لا maille لا حتى شيء directement نعملو 3 brides هنا زاده. Je vous montre. 1 2 et 3. L'espace اللي من بعدو كيف هوني باش نعملو زاده 3 بريد. 1 2 et 3. باش نجيو هوني باش نخدمو لو كوان تاعنا هاكا باش نعملو كيف 3 بريد. 1 2 3 ومن بعد نعملو 2 mailles en l'air. Donc 1 et 2 وفي نفس l'espace نعاودو نعملو 3 autres brides. 1 2 et 3. شفتوا الكوان هاكا توا كالعادة on va pas faire de séparation معناتها aucune maille معناتها ni en l'air ni rien du tout. نمشيو للespace اللي من بعدو نعملو 3 brides. 2 3 اللي من بعدها كيف باش نعملو 3 brides. 1 2 et 3. توا نوصلنا pour l'instant. توا باش نعاودو ناخدو un autre coin. شويه خيط. alors نجيو هوني نعملو 3 brides كالعادة. 1 2 et 3 ونعملو les 2 mailles en l'air بتاعنا 1 et 2 وفي نفس l'espace نعاودو نعملو 3 autres brides. 1 2 et 3. نكمل معاكم الوحدة الكلها. دونك هنايا كيف 3 brides. vous allez faire la même chose les 4 pièces l'autres. Donc c'est la même chose. 3 brides. هوني كيف encore 3 brides.
on va faire un autre coin. Donc 3 brides. Deux mailles en l'air. مرة أخرى 3 brides في نفس l'espace كما قلنا قبيلة. Donc on a 2 3. Donc on y نعملو 3 brides. Comme تشوفوا كيفاه. هوني كيف 3 brides. كي باش نخلطو هنايا باش نكملو notre quatrième coin parce qu'on a qu'un 3 coins pour l'instant كيما تراو. Ce qu'on va faire باش نجيو في l'espace هذايا بتاعنا on va faire 3 brides 1 2 3 2 mailles en l'air ونجيو في troisième maille اللي عملنا 3 mailles من الاول بالكل كانت تفكروا على اساس اللي هي c'est une bride ونعملوا une maille coulée. Voilà. Donc pour l'instant اللي هو المربع بتاعنا. Donc ça donne ça, vous allez faire la même chose pour les 4 pièces لاخرين. توا باش نوريكم كيفاش نعملوا le quatrième rang. توا باش نوريكم le dernier rang كما قلت لكم le quatrième. Donc ce qu'on va faire puisque وقفنا هنا. Alors باش نعملوا نجيو هكا نشوفوا باش تبدا خدمه en fait en fin كيف هكا حتى لينا خطوا لوني en fait هكا نعملوا 3 mailles en l'air. Donc 1 2 et 3 ونكملوا 2 autres brides. هنايا كيف نعملوا 3 brides من غير حتى séparation معناها. كما قاعدين تشوفوا l'espace هذا كيف 3 autres brides. هوني كالعادة نعملوا 3 brides وبالطبيعة نعملوا la séparation avec 2 mailles. Donc 1 et 2. Donc les séparations ici vous كان في les coins هكا نعاودوا. Donc les coins فيهم 6 brides. Les 3 brides séparées par 2 mailles.
1 2 et 3. Donc نشوفوا كيفاه. دونك في l'espace هذا نعملو 3 brides. 1 2 et 3. كيف l'espace هذا. دونك en fait نعملو نفس الحاجة نبقى نعاودو فيها حتى نخلطو للآخر. وتوا كالعادة pour joindre معناتها les deux côtés هذوما نحسب 1 2 et 3. وفي التروازيام ماي نعملو une maille coulée. hop كالعادة ما ننساوش une maille en l'air pour sécuriser. نقصو ونجبدو الخيط بالكدا. Et du coup ça donne ça. Donc نكملو les 4 autres pièces et je vous montre la suite. توا une fois كملنا les 5 pièces بتاعنا هاهما باش نوريكم كيفاش باش نلموهم مع بعضهم. alors ناخذ 2 pièces خاطر احنا en fait هاو كيف باش نعملو 4 مع بعضهم de cette manière. ومن بعد باش نعملو لهم هكا باش نجيو هذايا la dernière pièce باش نحطوها من فوق. donc توا je vais vous montrer كيفاه باش نعملو les deux pièces هذوما مع بعضهم. donc face contre face هكايا نجيو هوني للكوان هنايا ناخذ الخيط كالعادة. دونك نعمل ان نœud كيكا pour sécuriser كوسو مليح. هنا من بعد نجبد الخيط ونجي هنايا كل ماي مقابلة الأخرى باش نعملو alors des mailles serrées. هاو كيفاه ندخل الخيط هنا اللي مقابلتها قد نجبد الخيط بعد عاود نجبد الخيط. نعاود نوريكم كيف اللي مقابلتها نجبد الخيط. هما سي دي ماي سيغي نعملو هكا هذايا هكا مقابلتها نجبدو الخيط. نكملو هكاكا حتى يكشي للاخر نوريكم كيفاش باش نسكروها. توا هوني كي خلطت للاخر كيفاه باش نسكر. باش ندخل الابره بتاعي في وسط ليسباس هذا نجبد الخيط نعمل une maille serrée وكالعادة une maille en l'air. ومن بعد هكا نقصو ونكسو الخيط بالكدا. دونك كي نقلبو ça donne ça كما قاعدين تراو ريتو كيفاه. دونك سكون فا فير باش نكملو نحطو هادي معاهم ونحطو هادي معاهم. دونك اون تو اي بور تو باش يجيو 4 باش نلصقوهم دو لا ميم مانيير باش نخيطوهم دو لا ميم مانيير. نكملهم و جو مونطر لا سويت.
une fois كملنا les 4 pièces حطيناهم مع بعضهم, ce qu'on va faire, on va attacher donc هكا معناتها باش نعملوا cette forme là. Donc باش نجيو de la même manière كيما ما وريتكم comment on a attaché les deux autres pièces, les deux premières pièces معناها نقصد. كيف de la même manière باش نجيو هوني ونكملوا en crochette et نوريكم la suite. Donc une fois كملت الكل حطيتهم مع بعضهم, ça donne ça. توا بالمقلوب بالطبيعة خاطش نكملوا الخدمة تاعنا هكايا في القفاي ومن بعد تندوروها. دونك توا شنو باش نعملوا une fois صنع الفورم هذه, باش ناخذوا notre 5e pièce و باش نشدوها هكا معناها شو كيفاه وهوني de la même manière كيف نشدو لهنا من بعد هنا. دونك les 4 coins هكا. دونك هكايا باش نعملوها de la même manière اللي شدينا بيهم les autres pièces ديما معناها هما يسيري باش نقعدو نخدمو. دونك نكمل نحطها ونوريكم لا سويت. دونك une fois كملت خيط, دونك ça donne ça مقلوب الخيوط نحيوهم من بعد. دونك ندورو الخدمة بتاعنا هكايا وتوا مازالت une dernière étape. تفش هاش نوريكم كيفاه باش نخدمو حرج من هنايا, باش نخدمو جوست les ouvertures هذوما. Je vous montre de suite. Alors نجيو في اي واحدة تحبوا عليها, نبداو من هوني باغ اكزومبل كالعادة نعملو un nœud pour sécuriser. ومن بعد ce qu'on va faire, donc 1 2 3 باش نعملو 3 mailles en l'air ومن بعد باش نعملو 5 brides. donc 1 2 3 4 et 5. Donc ça donne cette forme. Je vous dis les doigts. En fait احنا باش نخدمو 6 brides في كل ouverture على خاطر هنا كالعادة les 3 premières mailles هذوكم نحسبوهم كاينهم من بريد. دونك ما باش نعمل حتى شيء ديريكتومون بعد l'espace اللي من بعد. دونك il n'y a pas de séparation ni maille ni rien du tout. donc directement نعاودو نعملو 6 brides. donc 2 3 4 5 et 6. donc نكملو tout le tour ونوريكم من بعد كيف نسكرو. توا راني خلطت اخر ouverture ونكملو فيها لي 6 بريد الاخرين. دونك 1 2 3 4 5 et 6. داك باش نسكروها. هنا من عملنا 3 mailles en l'air من الاول اللي هما زعما سي اون بريد. دونك نحسبو 1 2 et 3. le troisième maille نعملو une maille coulée, نجبدو الخيط
بعد كالعادة une maille en l'air pour sécuriser. نقصو خيطنا نكبسو مليح et voilà. دونك هذا هو الباب بتاعنا، باب en laine qu'on peut porter en automne et en hiver. Bien entendu تنجمو تخدموه زادا avec du fil de coton، معناها تخدمو بأي فيل نتوما تشرهو عليه كيما نقولو. في الصيف تنجمو تخدموه حتى فيل بتاع حلفة يجي مزيان برشا. دونك ça donne ça. دونك الخيوط هذوما هاني باش نقصهم. نتوما كي باش تقصوهم متقصوهمش ديريكت، بنوريكم كيفاش تعملوا. تعديو اونتر لي فيل هكا بشويه بشويه، بطريف بطريف وكاموفلي، و ان سارتان مومون vous pouvez couper les fils. Voilà. J'espère que ce tutoriel vous aura plu. تنوريه لكم البوسه. D'ici là, prenez soin de vous. Ciao.